السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله نلقاكم غاية. اليوم جبت لكم المائدة افطار تاع رمضان الاول، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة. تقبل الله صيامكم وصيامنا وشهيتكم في الجنة. اليوم بديت نهاري بالشاميه. نروحو نجيبو كاسرونه نديرو فيها زوج كيسان سكر. اللي بغات الفيديو بالتفصيل راه كاين في القناة. هنايا درت زوج كيسان سكر مع 4 كيسان تاع ماء. الشيرات هنايا نديره يغلي، كي يغلي واحد 10 دقائق ولا ونطفي عليه، نزيده فنجان ما زهر. هنايا عندي 4 كيسان سميد، هذا الحرش، نديرو 4 كيسان. ندير رشه ملح، ندير هنايا فنجان تاع زيت او ربع كاس تاع زيت، ربع كاس تاع اللي عبرت به السميد. نخلطهم هنا، نبسسهم مليح بصباعي. نزيد هنايا زوج كيسان سكر، ندخل السكر مليح مع السميد. اللي بغات تميكسي المقادير، تميكسي المقادير كاع في رحبه وتعاود ديرهم كيما الزيت والسكر والماء والماء زهر، ميكسيهم كاع في رحبه وديريهم هنا. هنا عندي نص كاس ماء مع نص كاس ماء زهر، تكملي العبر بالماء زهر. voilà نشمخه كيما هكا، ديروها لسهراتكم حبيباتي، والله يجي روعه وراهي ناجحة. هنايا اللي ما عندهاش السميد هذا الغليظ، ديري السميد المتوسط، ماشي المتوسط، يكون خشين على المتوسط، راه ينباع راه كاين. ها هي لا كيما راكي تشوفي السكر كاع يذوب. هنايا نجيب ال plat اللي يدخل لل four، راني دهناته بالدهان. هيا لا مفركتها هنا. صغري ال plat نتيا، الا بغيتيها غليظة صغري ال plat. قلت لكم اللي بغات الفيديو مفصل كاين في القناة، كتبي قلب اللوز مطبخ ام يحيى راه يخرج لك. هنايا عندي شوية دهان، هذيك اضافه للفيديو الاول، نمسحه من الفوق ندهنه، وهي كاع ما تدهنيش، ما تجيكش يابسة، ما تيبسلكش، ما تخافيش منها. نروحو هنايا للحريره، نديرو شوية زيت قد زوج مغارف ولا 3. هنايا ندير morceau تاع اللحم اللي عندك، تبغي ديريها بالدجاج ديريها. هنايا عندي ربطه تاع قزبر، لاقا تكون ربطه تكون مليحة. عندي هنايا كروطه اللي هي الجزر ثاني نقطعها. انا هنايا راني دايرة 4 حبات حتى ل5، راهم في ال moyen ماهمش كبار، باش الحريره تاعك تاني ما تجيكش ثقيلة بزاف تقهم. عندي زوج حبات بصل كما راكي تشوفي، نقطع كلشي عشوائي كما راكي تشوفي. عندي زوج حبات طوماطيس يكونوا شوية طايبين. هيا لا هي تبغي الطوماطيس، الحريره تاعنا تبغي الطوماطيس. راني هنايا دايرة زوج حبات كبار. هنايا عندي مغرف ونص تاع طوماطيس تاع القوطي. نروحوا للتوابل. عندي كروية اللي هي التابل الاساسية في هذه الحريره، عندي حرور، عندي كركم، سكنجبير، قرفه تاع عود، عندي نجمه، فله حمراء الحلوة، وعندي هنايا زريعه البسباس مع حبه الحلاوة. انا هنايا راني دايرتهم حب. هنايا الا عندكم مطحونين ديروهم مطحونين. ندير هنايا شوية ملح، عينك هي ميزانك، ونديهم يتقلوا معايا. هاي لا راهي تقلت معايا الحريره تاعي كما راكم تشوفوا الخضرة. هاي لا ما نخلوش les épices تاعنا ينحرقوا، باش هكا ما يعطوناش المرورة في الماكلة. دروك نمرق هنا بالمحامي. هيا الحريره تاعنا نخلوها تغلي ونبلع عليها ونخليها طيب. هنايا نجو للمتوم. انا هنايا. هنايا باغي ندير طبق deuxième plat اللي هو المتوم. ندير شوية زيت قد زوج مغارف ولا ثلاثه. هنايا ندير حبه بصل râpée. ندير هنايا اطراف تاع اللحم. هنايا اللحم على حساب مقدورك وعلى حساب العائلة تاعك. ندير هنايا شوية كركم، شوية زنجبيل، نص عود قرفه. هاي ندير هنايا سنة تاع توم râpé. هنايا كما قلت لكم الشيرات، هنايا اللحم على حسب المقدور تاعكم، تبغي ديري غنمي، تبغي ديري بقري، تبغي ديري دجاج، كما بغيتي. دروك انا هادو نديهم للنار يتقلوا. ها هو اللحم تاعي راه يتقلى كما راكم تشوفوا، اللي نقليه غاية. ما انا هنايا مانيش دايرت له الملح الشيرات حتى يدخل له الطياب عادة باش ندير له الملح، على خاطش الملح كما تعرفوا بلي يعصي اللحم. هنا كما راكم تشوفوا راني موجده هنايا شوية شامبينيون، راني مقطعاته وغسلاته. هنايا راني دايرة المعدنوس ثاني راني مقطعاته، وراني دايرة هنايا فص تاع توم راني مرافياته. وهنايا عندي مغرف تاع دهان ماشي معمره بزاف على حسب الكمية اللي عندكم. هنايا نروحو نقلو الشامبينيون تاعنا، نديرو الزبدة تاعنا نخلوها تذوب. لا بها الطاجين تاعي انا ما درتلهش الزبدة، ما قليتهاش الاولى بالدهان. هنايا نديرو الشامبينيون تاعنا. ندير هنايا شوية سكنجبير، رشه تاع فلفل كحل ورشه تاع كركم، ونقليهم هنايا مليح هكا. هنايا بعد اللحم ما تقلى لي مليح كما راكم تشوفوا على نار هادية هياله، ودبال هذاك البصل. هنايا ندير بالمحامي نمرق ونخليه يطيب. هنايا راني رحيت الصدر تاع الدجاج وراني قسمته على زوج، نصه غادي نديره في البوراك ونصه غادي نديره في المتوم. هنايا تبغوا نتوما ديروا viande hachée ديروا viande hachée. انا درت هنايا على حسب ما عندي ومتوفر عندي. راه عندي هنايا الدجاج راني مربيه فيه نفس التتبيله تاع البوراك هي تتبيله تاع المتوم، سيما هنايا الثوم زيادة تاع المتوم. هنايا 3 فصوص تاع ثوم وشوية تاع معدنوس وكمون وحرور سكنجبير وكركم والملح. وهنايا في تاع تتبيله تاع البوراك راني دايرة الحرور والحرور سكنجبير، حرور سكنجبير كمون ومعدنوس، راني دايرة فيها فص تاع توم. هذا هو، هذا فاش تختلف غير في الاخر، تختلف غير في الثوم. قلت لكم هنايا الثوم راني دايرة زيادة على خاطر المتوم يبغي الثوم. هنايا ندير شوية ملح. هيا راه نعجنها معاكم ونديرها كويرات. انا هنايا ما نزيد لها والو، اللي بغات تزيد لها بياض البيض تزيدها بياض بيض، تبغي تزيدي لها la chapelure زيدي لها la chapelure. انا نبغيها هكا naturelle، ما نزيد لها والو. هنايا نجو الحشو تاع البوراك. هنايا راني درت شوية زيت كما راكم تشوفوا، وهنايا عندي حبه بصل صغيرة راني مرابيتها في الغليظ شوية، ونخليها تتقلى مليح باش كي تدبال عاد هنا باش نزيد عليها الكفتة. هيا لهنايا بعد ما دبال البصله ندير فيها درت فيها الكفتة. هذا تاني هذا البوراك راني دايرته في القناة تلقوه بالتفصيل. هنايا نولوا للحريره كما راكم تشوفوا فيها. هنايا صاي انايا هنا راني رحيتها بالرحى اليدوية هذيك اللي ندوروا بها. هيا لا راهي هوت كاع هذيك الخضرة، وخليت تما الخضرة يبقى فيها الاخر، يبقى فيها هذاك التختاخ تاعها. وهنايا جبت كاس تاع ما راني درت فيه مغرف فرينه وربع مغارف تاع التشيشه. التشيشه انا هنايا نخدم بالمتوسطه، نخلطها مليح ونديرها في الحريره ونديرها تطبخ. نحركها خطره على خطره باش الفرينة ما تلصقليش وما تتكورليش الداخل. الشيرات هنايا الفرينة ما تديروهاش في الحريره وهي حامية على خاطر راهي تتكور. كما حنقولوا كي تطحنوا ديروها. هاهي راه نديرها هنايا. ونديرها طيب التشيشه. هنايا شكيلات راني موجده هذه الدرسه. هنايا راني دايرة فيها شوية قزبر وشوية سكنجبير، شوية تاني خليط من خليط من حبه الحلاوة وزريعه البسباس راني راحيتهم. وهنايا راني دايرة تاني الكروية، هنايا هادو كيما راهم ونطحنهم كيما هكا. كي طيب لي التشيشه نرمي هذا الخليط تاع اللي درته تاع les épices، باش هكا كينا يعطيني goût تالي. وراهي واجدة معنا الحريره. هاد المكونات كي نديروهم غير نديروهم نطفوا عليهم، راهم واجدين. ها ولا هنايا بعد ما رحيته، ها هو لا بعد ما دقيته في هذا المهراز كيما راهو نديره في هذه تسمى العقدة، هي اللي تزين لي الحريره مع التالي. هنايا ها هو اللحم تاعي راه طايب لي كيما راكم تشوفوا، طاب لي علامة زبدة. هنايا ندير له شوية ملح، كما تعرفوا باللي اللحم ما درتلهش هنايا الملح. دروك نزيده هذا الشامبينيون اللي راني مقليته. وهنايا نزيدو الكفتة تاعنا، خاطش الكفتة راهي بالخف طيب، تسمى juste طيب لي الكفتة نطفي عليه وراه واجد معايا. هنايا نروحوا للبرقوق كما راكم تشوفوا. دروك نديرو، انا غادي نديره هنايا dessert، على خاطش من درت المتوم ما بغيتش نديره ثاني لحم حلو، ما نديرش اللحم في اللحم. هنايا راني درت زبيب، وهنايا عندي المشماش اللي هي مشيمشه، وهنايا عندي العينة، وانا مش عارفه كي يقولوا لها عين بقرة، احنا نقولوا لها البرقوق المجفف. هكا هنايا ندير الماء حامي، هيا لا اللي بغات تفورهم تفورهم. انا هنايا باش نسرع العملية كيما هكا كينا نخلوهم واحد شوية ونعاودو نولولهم. هنايا راني دايرة عود قرفه مع شوية دهان، دايرة قد نص مغرف كبيرة، ودايره شوية زيت. هنايا ندير السكر، ندير هنايا كاس سكر، زوج كيسان ماء. دروك ندير هنايا رشه تاع زعفران، نديهم للنار. ندير هنايا شوية la vanille، وهنايا ندير ربع كاس تاع ما زهر، غير ربع كاس. ها ولا هنايا المشماش راه ضرب عليه 10 دقائق ملي راه يغلي. ها ولا هنايا راهي ضربت 10 دقائق ملي راه يغلي الزبيب. دروك نزيد عليه المشماش، هنا تاني راني مصفياته من الماء، تاني نخليه يغلي تاني معاه واحد شوية، على خاطش هادو هما اللي يشدوا شوية طياب. هنايا بعد ما غلى لي المشماش كما راكم تشوفوا 10 دقائق، ها ولا راه نحل معايا. دروك نزيد معاه هذا البرقوق تاني طيب بالخف، تاني 10 دقائق يكون واجد معايا. ها ولا هنايا شوفي لاصوص تاعه صفرة. انا هنايا راني باغي نطيب معاه التفاح كما كتشوفي. ها ولا كما نعرفوا بلي التفاح راه بالخف يطيب. ها ولا راه طاب معايا البرقوق كما راكم تشوفوا، وراه طاب معايا هذا التفاح. شوفي يجي روعه. هنايا الشيرات المرقه باش تجيك صفراء، qualité تاع البرقوق هي اللي تلعب دور. دروك انا هنايا صايرة راني كملت الطبقة تاعي. دروك انا هنايا نزيده قد زوج قطرات ولا 3 تاع ما زهر، هذه هي التالية، ونطفي عليه. هنايا نروحوا للسلطة كيما هنايا نروحوا للسلطة. انا هنايا هادو الصوالح فيضتهم الصباح، تما كي جا الوقت راني غير نوجد فيها وصاي. هنايا la vinaigrette تاعي انا تاني واجدة، درتها من تحضيرات رمضان، درتها في داش كما حنقولوا، درتها واحد اليومين هكا وجدتها وخرتها من الطريق. هذه ال vinaigrette صالحه لكل وكل انواع السلطة، ماشي غير روز ولا غير باربه ولا. انا هنايا نبغي السلطة تاعي مخلطه، ما نبغيش غير نسقي من الفوق. وكل وحده وشا تبغي دير. هنايا مايونيز تاني تاعي مخدومة في الدار كما راكم تشوفوا. درت هنايا ال thon وال vinaigrette، وراني دايرة هنايا المايونيز. هنايا الشيرات اللي بغات دير الذرة دير الذره، انا هنا ما يبغوش ياكلوه لي. هيا نخلط كل شيء. ها هو الطبقة تاعي هنايا اللي راني وجدته، ها voilà خفيفة ظريف، même ال décor درته simple صاي. شوفوا هنايا الشيرات، ها هو الديكور اللي درته تاع البرقوق. ها voilà انا هنايا كيما ال banane ال banane كيما هنايا ال banane و les fraises هنايا درتهم انايا frais، ما درتش هذوك الاخرين هذوك المجففين. شوفي هنايا la sauce تاعها كي تجي دايرة، تجي عاقده وتجي شابه. هنايا راني زدت له اللوز. هنايا اللوز راني حمصته في شوية زيت، قليته هيا وحطيته فوق هذا فوق الحلو تاعي وصاي. هنايا باغي ندير شوية معقوده. هنايا راني فايضه البطاطا وراني راحيتها، درت شوية معدنوس، شوية كمون، شوية ثوم، شوية زعفران وشوية حرور. وهنايا نخلط كلشي مع بعض. تبغي ديري لها صفار بيضة ديري لها صفار بيضة، انايا نكتفي بها كي من هكا. ما ننسوش نديروا لها شوية ملح. وهنايا راني نقلي في البوراك على خاطر صاير قريب الوقت، تما هادو الصوالح باش يتحطوا حاميين. ها يلا تبغي ديري لها الداخل la farce ديري لها la farce كما بغيتي، تبغي ديري لها كفته، crevettes، fromage كما بغيتي. هنايا غادي نرمدها في الفرينة. هنايا هذه معقودة اكسبريس ما فيهاش البيض، ونديرها في الزيت direct تنقله ولا يكون حامي، وما ندورهاش الشيراته باش هكا كينا ما تنحليش حتى دير لي الجلفه التحتانيه هذيك الحمراء، عاد كينا باش ندير الاخر، عاد كينا باش نقلبها. هادشي الا قعدت بال garfon نخرف فيها بالفرشيطه غادي تخسر لي. شوفوا شيرات النتيجة تاعها كي تجي دايرة، شوفي كي تجي حمراء وتجي شابه، ها وتجي مغلفه ما تجيش ملاخره، ها غير بالفرينه لا بيض لا والو، وتجي روعه. جربيها سيما كي ترفديها ما تحليهاش بال garfon باش هاكينا ما تشتتلكش. هاهي الحريره تاعي، شوفوا القوام تاعها كي يجي دايرة، تجي شابه ما خفيفة ما ثقيلة، تجي روعه. هاهي الثوم تاعنا، شوفوا كي طابلي روعه. شوفوا هنايا الشيرات، شوفوا الكفتة، شوفي ما تجيش مزيره malgré ما درتلهاش الاخر la chapelure والبيض وكاع. هنايا راني رافقتها انا هنايا باللوز، نتيا ديري على حساب مقدورك. هنايا تاني جاني روعه هاد الاخر، هاد الحلو، شوفي كي يجي روعه. شوفي يجي روعه هذا التفاح راه طايب غاية. شوفي القوام تاني تاع المعقوده، شوفي ما تشتت ما والو، شوفي كي تجي دايرة. ها ولا البوراك، شوفي قرمش روعه ويجي مفرمج من الداخل. شوفي كي يجي داير روعه، جربيه. وهنايا الحميص راني مشاركتها معكم، وهنايا السلطة كما وريتها لكم في الاولى. هنايا جينا نهاية الفيديو، ما تحلى القعدة معنا الا بالقهوة كحلة اللي تقعد الراس كما راكم تشوفوا حبيباتي. ان شاء الله يكون روتين خفيف ظريف، وتشاركوه مع صحاباتكم. ما تنسوش ديروا لي اشتراك و j'aime الفيديو، مرحبا بكم معايا. وكما نوري لكم هنايا القوام تاع الشامية، شوفي كي تجي شابه وتجي خفيفة، شوفي تجي مشربه وما تجيش خضرة من الداخل. شوفي la couleur تاعها كي تجي دايرة، ما فيهاش كاع البيوضيه. وهذا الكاوكاو مسكين ما تشوفوش فيه، معليش ديروا قلب اللوز نتوما ديروا اللوز. درت هنايا ال dessert وحطيت معاه حلوة الترك، ودرت هنايا الاخر ال flan. دروك هنايا كل وحده وعلى حسب مقدورها، غير فنجان قهوة وبزاف علينا، والحمد لله يا ربي، ويدومها نعمه ويحفظها من الزوال، وشهيتكم في الجنه. ما تنسوش ديروا لي اشتراك و j'aime الفيديو، مرحبا بكم معايا، وبارطاجوا ال maximum الشيرات، وسهرتكم ممتعة باذن الله.